بقول لك ايه، انا جعان، معكش حاجه تتاكل؟ مش معايا يا عم. لا معاك، بس انت اخترت ترميه. ما انا شبعت، وبعدين ده كان عيش يعني. نعمه وانت اخترت ما تقدرهاش. ده عيش مفيش اكتر منه. هتقدر النعمه لو راحت منك. ممكن لو النعمه راحت منك تقدرها شويه. انت عارف ليه ربنا فرض علينا رمضان؟ عشان نحس بالناس دي. هو عشان ربنا كرمك بنعمه الاكل ما تقدرهاش وتاكل اللي تاكله وترمي اللي ترميه؟ كل النعم اللي ربنا مديها لك، بس اللي يتبقى اديه لحد محتاج مش ترميه. خد يا حبيبي بالهنا والشفا. الحمد لله. الحمد لله على نعمه الاكل. لو شبعنا وادينا اللي اتبقى مننا مفيش حد في العالم هينام جعان.